الله يستر عليكم، والله تعبت، عايفة جهالي وعايفة بيتي، والله انشلع قلب. الله يوفقكم ان شاء الله. والله صار عندي نقص وهسه انا بالشقة ومحتارة شو اسوي، واذا ما يكمل المبلغ ما اسوي العملية، فدوى اروح لكم. ادخل العمليات واخلص وارجع الجهال بخير وسلام. الله يوفقكم ويستر عليكم ان شاء الله. احد الاخوة جزاه الله خير جزاء المحسنين تكفل في مبلغ 10 ملايين. هذا المبلغ لما وصلنا الى ايران وبدينا بالتحاليل وبدينا بالاجراءات وكملنا خلصنا، بقى بس على دخولها الى المستشفى، واذا بالرجل نتصل عليه ما جاي يجاوبنا. حياكم الله، السلام عليكم. دائما نعاني من مشكلة المتبرع يقول ما اقدر ادخل فلوس بديكم الا بالمستشفى. يا جزاك الله خير، وصلنا للمستشفى الطهران ويانا هاي المراة ام علي، واحنا بالمستشفى كملنا نريد ندخلها العمليات، ندق على الاخ مغلق تليفونه، رجع فتح تليفونه خابرناه قال والله انا مسافر باليمن وما اقدر اجي الا ورا شهرين. زين يابا شلون والحالة هاي؟ قال والله اذا ما يعجبكم انا اعتذر منكم. وهسه احنا باقيين بحيرة يم الله ويمكم. هاي المرة بالمستشفى حاليا بالمستشفى، لا يقبلون يطبقون العمليات الا بعد 10 ملايين، ولا نقدر نرجع بها للعراق وخاف المرة تموت، وبقت يم الله ويمكم وبكيفكم بعد.